هلو جايز، مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي ترافل باستا. كنتمنى يكون المحتوى ديال القناه ديالي عجبكم. هاد المره جيت لكم فيديو مختلف تماما على الفيديوهات اللي قبل. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندير واحد التغيير جذري. يا ربي يخرج تغيير جذري. الكوزينه ديالي بغيت نبدل ليها شويه الالوان اللي فيها، بيان سور بلا تهراس بلا معلم بلا والو. انا اللي غادي نبدل داكشي راسي. كنتمنى يا ربي النتيجه تخرج زوينه. غنبدا هو الاول بالبوطاجي، نبدل ليه اللون ديالو هذا، وعاد ديك الساعه نشوف النتيجه كي غادي تجي. الا ما جاش هذا مع هاد الزليج غادي نبدل حتى الزليج ان شاء الله. كما قلت لكم غنغيروا ان شاء الله حتى المنظر ديال هاد الزليج اللي في الفوق. المهم خليكم معايا تشوفوا كيفاش غادي نوجد هو الاول هاد المساحه. بيان سور حيدت لا بلاك، حيدت كاع داكشي اللي كان عندي هنايا، شفت هاد الماء دوك لي بتي ديكور الفران كلشي حيدته. دابا غادي نغسلو هاد البوطاجي مزيان، غنغسلوه مزيان ونغسلو هاد الحافات هادو اللي كيبقى فيه هذاك البقايا ديال الماكله تحت من لابلاك. ما كنقدروش نحيدو حتى كنحيدو لابلاك حتى هي نبازيو عليها مزيان وغنحكو مزيان الحيط. عاد غندوزو ان شاء الله للتغيير اللي غنديرو، وكنتمنى يعجبكم هذا الشيء. اللي يلاه دخلت للقناه ديالي لاول مره كنتمنى الى عجبها المحتوى تشترك في القناه ديالي، وما تنساوش تخليو لي الاعجاب ديالكم والتعاليق ديالكم. بيزو. اجيو اول حاجه اكتشفوا معايا المطبخ ديالي. بالنسبه لهادي راه هذا الرف ورجعته فحال هكايا، درتو كوم طابل باش وقت ما نكون كنخدم هكا في لاكويزين نلقى فين ديباغاسي. شوف كيجي زوين. كنديرو فيه هادو صورهم لكم مزيان. هادو كيكونوا كيطوا كتجمعوها وقت ما بغيتو. فوالا. بالنسبه لهادي كنت خديتها في ايكيا هادي، وهاد لي كروشي حتى هما خديتهم في ايكيا، وهاد السليلات حتى هما خديتهم في ايكيا. ما تسولنيش زوينين حيت فريمون هاد المشتريات ديالي مشتريات قدام، يعني من هنا 3 سنين وهما عندي. بالنسبه لهادو كنت شريتهم عند موالين الماء، يعني عندهم واحد السوبور، ما حيدتهم وعلقتهم هنايا. قلت جاو هكا معلقين حسن وتيكونوا قراب لا بلاك واقي تستعمليهم دغيا. بالنسبه لهذه هي الشاره ديالي. انا ما عنديش البالكون، الوغ قلت علاش لا ما نديرش هاد النشارات هادو اللي كيطواو، يعني ما كيبقاوش معيابين. كتسالي من النشر كتجمعيها كتبقاش هكايا بحال الحبال وداكشي. تقدروا تلقاوها في مسيو بريكولاج. صافي وكيف ما شفتوا هذه هي لا كوزين ديالي. كوزين صغيره ديال سكن اقتصادي، راكم عارفين كيف كيكونوا. بور لانستون غنديروا تغيير للرخام، وعاد ديك الساعه نشوفوا واش غنبدلوا حتى الزليج ديال الفوق ولا لا، وكيفاش غيجيو مع بداياتهم. ايوا هذا مكان. بالنسبه لهاد لي رونجمون حتى هو خديته من ايكيا، راه كيتجمع تقدروا كتستعملوه للتقاشر جو سي با حوايج هكا بلاكار وسط بلاكار.
انا شريته هكا على حساب لو برودوي. صراحه ما كنتش لقيت فيه لون اخر، كون لقيت شي لون اخر ناخذه يجي مع هاد الشبيكات في الغوض، مي هاد الشيء اللي لقيت. بالنسبه لهاد الشبكه الماعن راه كتهز بزاف، واخا كتشوفوها بحال هكا. كنت خديتها صراحه حتى هي غير عند واحد المول معين، مي جو كخوا كاينه في بريكوما وكاينه في ايكيا اوسي هاد ستيل ديال اينوكس. يمكن كنت خديتها بشي 300 ايكل، قريبه 400 درهم، مي ما كتصداش. الوغ كيف ما قلت لكم لي روبيني تحيدوا، لي بريزي تحيدوا، بغيت نقول لكم الفيش تحيدوهم. حاجه عندكم مثلا معلقه، دوك العلاقات اللي كيكونوا فيهم المعالق وداكشي اللي دايره انا هنايا، الا عندكم هاد الجي تحيدوها. اللي عنده شبيكات يحيدهم. اي حاجه كاينه عندكم فوق البوطاجي اولا في الحيط كديروا غسلوها كومبليتمون. بالنسبه لهنايا ما ديروش الغلط اللي درت انا فاش عاد سكنت وكانت الدار باقا جديده. مشيت شريت دوك لي ديبوشون نورمالمون هما ما مبوشيش، مي غير درتهم تيقولوا لك باش يتحيد اي حاجه كاينه في في هذا في لي زيغو اللي عندكم. وكبيتو هنايا فاش جيت الصباح، اون فيت ماشي الصباح، نفس النهار نسيت وشعلت الغوبيني وطرش داكشي. كما قلت لكم خسر ليا هاد لافابو. المهم اللي عنده لافابو ديال اينوكس ما يديرش الغلط اللي درت انايا، راه دابا خسر، خاصو يتبدل، مي بوغ لانسطون ما غنبدلوش صراحه، احسن من بعدو نبدلو. الوغ كما شفتوا اول حاجه غنبدا بها هي انني غنظف مزيان ليسباس اللي غنخدم عليه. ما خاص يبقى حتى شي حاجه في الحيط او في البوطاجي اللي غنخدموا عليه. وخاصنا من بعد ما نحكو هاد ليسباس هذا نشفوه مزيان بشي شيفون اللي يكون ناشف مزيان. بيض الحيط هنايا، وهاد لاديزيف اللي داير بحال الرخام مي لا كولور ديالو زوينه اللي هو هذا. بغيت نديرو البوطاجي. لوغ اول حاجه من بعد ما نظفنا البوطاجي وداكشي وما خلينا فيه حتى شي حاجه، انا حتى لاكل اللي كانت هكايا زايده اولا الصباغه اللي كنلقاها هكايا مرشوشه اولا شي حاجه حيدتها، قشرتها هكا بالموس ومسحت كلشي. دابا غادي نمسحو بشي شيفون ناشف باش ما يبقاش الماء، حيت ضروري خاص يكون ليسباس اللي غادي نخدمو فيه يكون ناشف، ما يكونش فيه الماء باش يلصق لينا لاديزيف. هاد لاديزيف شريته في بريكوما، فيه 45 سنتيمتر على 2 متر. الوغ بالنسبه للحوايج اللي غادي نستعملو غنحتاجو مسطره ولا اون كارت اللي تكون قاصحه، وغنحتاجو الكوتور، وغنحتاجو لواحد الابره اللي هي صغيره باش نحيدو دوك الفقاعات اللي كيكون فيهم الهواء. هذه اول حاجه. ثاني حاجه بالنسبه للناس اللي ما مستعملينش لاديزيف قبل، لاديزيف تيقولوا لك نورمالمون الناس اللي خدامين فهادشي تيقولوا لك راه ما تيستحملش السخونيه،
انا شفت واحد التجربه على اليوتيوب ديال واحد السيده اللي عندها لاديزيف، سخنات كاسرول، سخنات فيها، غلات فيها الماء وحطتها، ما وقع عليه والو. ولكن يفضل انه ما ديروش عليه اي حاجه سخونه. يعني مثلا بغيتو تحطوا شي كوكوط ولا كاسرونه هكا سخونه، تحطوها فوق لافابو. بالنسبه للماء، هو كيصبر الماء، ما تيوقع عليه والو مع الماء، يعني تقدروا تحكوه، تغسلوه، تمسحوه عادي، ما كيأثرش عليه، غير هو خاصو يتلصق مزيان. حاجه واحده اخرى، ما ديروش فوق منه سكوتش، حيت هذا كيخسر. ملي كديروا سكوتش وكتبغيو تحيدوا سكوتش تيخسر هو من على برا. شنو اخر؟ هادشي اللي كاين. الوغ هادو هما المعلومات الضروريه اللي خاصكم تعرفوا على لاديزيف قبل ما ديروه. صراحه انا بالنسبه ليا عجبني باسكو فريمون عملي، حيت ما فيهش ترياب، ما فيهش هذا. سورتو الناس مثلا اللي كاريين وما باغيينش يصرفوا على ديك الدار، الناس اللي نيت دارهم ما قدروش انهم يديروا واحد التغيير اللي هو كيكلف بزاف الفلوس، الوغ هذا هو الحل ديالكم. بقاو معايا باش تشوفوا النتيجه. الفرق بين هنا وهنا صراحه فرق شاسع، فرق جميل جدا. بالنسبه للابره كما قلت لكم غنحتاجوها في هذه الفقاعات، غنديروا غير تقيبه صغيره. دابا غنحاولوا ندوزوا الكيوتر هنايا. انا ما بغيتش نجيبها باش ما يجينيش ناقص، شفتوا راه حاولت انني نقطع على فوق منه ومع ذلك تيجي شويه هابط. خلي بيان سور لا فينيسيون حتى الاخر. ما انا وريت لكم غير اون جينيرال شنو خاصنا نديرو. شفتوا هذا هو الشكل ديالو. شوفوا الفرق بين هنا وهنا. بالنسبه للطريقه هذه هي الطريقه الصحيحه، كتلصقوا الفوق الاول الطريف الاولاني وكتبقاو كتجروا شويه بشويه هذاك البابي اللي كيكون اللور باش تلصقوه، تبقاو غاديين شويه بشويه. وبالنسبه لهاد بلاصه البوطاجي وهذوك الجوايه اللي فيهم غير مربعات صغيره ماشي طواله، كتحكموا شويه بشويه، كتشوفوا لاديزيف اللي شايط عندكم كتبداو بحال كترقعوا به باش ما تستعملوش بزاف لاديزيف وما تخسروش بزاف ديال لاديزيف. صافي كما قلت لكم تنديروا بحال هكا، كنبقاو كنهبطوا بلا كارت ولا بالمسطره وتنجروا شويه شويه داك البابيي باش كيلصق لينا. هو تيبغي بزاف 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 ديال الصبر. الواحد اللي ما صبرش كنصحو انه يجيب المعلم حيت راه ما غيقدرش يديرو. يعني خاصكم تكونوا
ما عندكم ما يدار داك النهار و على رواقه كما كيقولوا. حيت راه فريمون اللي فيه الاعصاب بحالي ما غيتحملش، حيت انا في الاخر فاش وصلت لهادوك لي بارتي اللي هما صغار، دوك البلايص الصغيورين اللي بقاو ليا، جاني داكشي صعيب وتعصبت ما نعاودش لكم، ولكن عجبتني النتيجه الاخيره. خليوكم معايا باش تشوفوها، حيت غتحمقكم النتيجه. كيما كتشوفوا غادي تمشيو مع التلصق دقه دقه وغير بالخاطر. هادوك الطريفات اللي هما ديجا مستعملين منهم دوك الرولوات، راه تيبقى فيهم واحد شويه، من سا ديبون نتوما كيفاش خدمتو على حسب لي المتروات اللي عندكم تما في ديك الكوزينه، ولا حسب التقطيعه ديال الرخامه اللي عندكم. كما قلت لكم هتمشيو دقه دقه، كل واحد التقسيمه ديالو، كل واحد كيفاش يقسم لاديزيف. وهذا مكان واخا كترقعوه داكشي راه كيجي في الاخر زوين، غير حاولوا انكم تفينيو وتلصقوا مزيان هاد الورق اللاصق او لا لاديزيف، كل واحد كيسميه.
شفتوا تبارك الله الكوزينه كيفاش بحال ولات فيها اضاءه من غير هذيك اللي كانت فيها. تبدلت الكوزينه 180 درجه. هادشي دابا غير قدينا غير البوطاجي. ان شاء الله هاد الفيديو غنخليها بارت 1. غنخلي فيديو ديال البوطاجي وغندير لكم ان شاء الله فيديو ديال الحيط بوحديتو، حيت باش نبين لي ديتاي كاملين باش تعرفوا كيفاش تخدموا لاديزيف حتى نتوما. ضروري خاص لا فيديو تكون طويله، الو غنقسموا على جوج. غنخلي ديال البوطاجي بوحديتو وديال الحيط بوحديتو. كنتمنى تعجبكم النتيجه. صراحه انا عجبني بزاف لو ريزولطا. الكوزينه ولات مضويه بزاف، كتبان لك بحال كوزينه اخرى. داك الكحل ما كانش جاي مع داك الجليج اللي عندي، راه قلت علاش لا ما نبدلش. وصراحه تتقام فريمون رخيص. راه باش نبدل بوطاجي بحال هكا باقل من 200 درهم راه شي حاجه اللي هي مزيانه وما فيهاش بزاف تماره. يعني في نص نهار ان شاء الله تكونوا ساليتوا الكوزينه. بغيتكم الى عجبكم الفيديو تبارطاجيوه مع الناس اللي عزازين عليكم واحبابكم. دعموني بالبارطاج وما تنساوش اللايكات ديالكم. الى عجبتكم لا فيديو خليوا لي كومونتير. شكرا بزاف. نشوفكم ان شاء الله في لا فيديو الجايه اللي غتكون الكماله ديال الكوزينه ان شاء الله. خليت لكم الراحه. باي باي.